وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن زبير الحمداني قال حدثنا أبي قال حدثنا زكريا عن الشعبي عن النعمان بن بشير قال سمعته يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وألقى النعمان بإصبعه إلى أذنه إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس ومن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعلمه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام الراعي راحل الحمار يشرك أن ينفع به ألا وإن في كل ملك حمار ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في جسد مضغة إذا فسد الجسد كله وإذا فسد الجسد كله ألا وهي القلب. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرني عيسى بن موسى قال أخبرنا زكريا بهذا الإسناد مثله. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا جرير عن مصرف وأبي فرقة الحمداني قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب عن ابن عبد الرحمن القاري عن ابن عجلان عن عبد الرحمن بن سعيد كله عن الشعبي عن النعمان بن بشير عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث غير أن حديث زكريا له من حديثهما وبه قال حدثنا عبد الملك بن شعيب بن الليث بن سعد قال حدثني أبي عن جدي قال حدثني خالد بن يزيد قال حدثني سعيد بن أبي هلال عن ابن عبد الله عن عامر الشعبي أنه سمع النعمان بن بشير بن سعد صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يذكر الناس بحمش وهو يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الحلال بين والحرام بين. فذكر بمثل حديث زكريا عن الشعبي إلى قوله يشرك أن يقع